الداخل مفقود والخارج مولود. قصص ليلية مخيفة وأفلام رعب لا ينصح برؤيتها لأصحاب القلوب الضعيفة. في النهار مدن سياحية مع القليل من التجارة غير المشروعة، وفي الليل تتحول إلى مرتع لقطاع الطرق والنشالين والمحتالين. نهار فرنسا شيء وليلها شيء آخر. شيوخ لم يعرفوا من فرنسا سوى استعمارها، وشباب يعانون البطالة صدموا في بلاد المهجر التي يحكم مؤسساتها اليمين المتطرف، وتعلموا من أبناء البلد أسلوب عيش لم يخططوا له من ذي قبل، فحولوا سويا باريس مدينة الأضواء إلى أكثر مدن العالم ظلاما، بعد أن ولد فقرهم عنفا وقد يولد ضغطهم حربا أهلية. وما شاهدناه في فيلم أثينا مؤخرا قد نراه قريبا يحدث على أرض الواقع. فرنسا تعيش حربا داخلية باردة بين كماشة اليمين وانفجار الأحياء المهمشة. فما هي هذه الأحياء الخطرة؟ وكيف تحمي نفسك في باريس التي لن ينصحك أحد بزيارتها؟ مدينة الأضواء المظلمة. نعرف عن باريس الموضة والفن والطعام والمباني التاريخية، وفي مقدمتها برج إيفل. ولهذه الأسباب وغيرها تستقطب العاصمة أكثر من 20 مليون سائح سنويا. وعلى الرغم من مغرياتها الكثيرة للسياح، إلا أن هناك أمور لا يمكن أن تراها إلا في باريس التي يسكنها أكثر من 2 مليون شخص. هذه الأمور جعلت من المدينة رابع أخطر مدينة في أوروبا لعام 2022. باريس ليست المدينة الفرنسية الخطيرة الوحيدة في أوروبا، فالتصنيف العالمي يكاد لا يخلو في مراتبه الأولى من مدن فرنسية. ففي عام 2018 كانت مارسيليا المدينة الأخطر في أوروبا. وبالعودة إلى برج إيفل الذي يوفر لزائريه واحدة من أفضل المناظر والتجارب التي يمكن للمرء الاستمتاع بها، إلا أن الذهاب في الوقت الخطأ يمكن أن يعرض الشخص لمخاطر عدة، حيث تقع معظم الجرائم المسجلة في برج إيفل بعد ظهر يوم السبت خلال فصل الصيف، لأن معظم جامعي الجيب واللصوص يتجمعون هناك في ذلك اليوم. ولا يجب على الزائر الانخداع بالفنادق الرخيصة. قد تبدو الفنادق جيدة، لكن العصابات تنشط فيها ليلا. أما مترو شاتليه الذي يعتبر من بين أكبر محطات مترو الأنفاق في العالم، وعلى الرغم من شهرته الكبيرة إلا أن له عيوبا عديدة، حيث يفضل الكثيرون أن يأخذوا سيارة أجرة بدلا من ركوب القطار بسبب عمليات النهب والنشل التي تجري باستمرار في المحطة والقطار على حد سواء. هذا جزء صغير من المناطق الفرنسية التي تخلع ثوبها في الليل لتصبح من أخطر المناطق في العالم، وهناك غيرها الكثير من المناطق. أخطر الأحياء الفرنسية. 20 منطقة تشكل وسط باريس. معظم هذه المناطق تضم أحياء خطرة وأحياء آمنة. تعد المنطقة 19 أخطر تلك المناطق لارتفاع معدلات الجريمة فيها وانتشار شبكات التهريب والتجارة غير المشروعة بكافة أشكالها. وبعيدا عن تلك التجارة، ففي الليل تنتشر عصابات النشل والسرقة. وأخطر الأحياء الموجودة في هذه المنطقة هي كامبراي والدانوب وغوريس. وفي الدائرة 18 تنتشر العصابات في أحياء لا شابيل وشاتروج وباربيس. ويسمى باربيس بالحي العربي نسبة إلى كثرة العائلات العربية التي تعيش فيه. يعاني الشباب في هذا الحي وغيره من البطالة، الأمر الذي أدى إلى استفحال العنف، واضطروا إلى اللجوء إلى بيع الممنوعات والمهربات من أجل العيش. وتبدأ قصة هؤلاء الشباب العرب والمهاجرين على حد سواء مع العنف من اللحظة التي يقطعون فيها الأمل من الحصول على أوراق ثبوتية، فيضطرون للجوء إلى الشوارع من أجل تحصيل قوت يومهم. وتعتبر هذه الأحياء من أكثر الأمور التي تسبب جدلا في فرنسا، وبات يطلق عليها مصطلح أزمة الضواحي. وعبر سنوات استقطبت هذه الأزمة السياسيين والإعلاميين والكتاب وعلماء الاجتماع، وألفت الكتب وأجريت الدراسات من أجل إيجاد حل لتلك الضواحي التي هجرها الفرنسيون بعد ارتفاع معدلات البطالة فيها، واضطر المهاجرون إلى العيش فيها،
في ظل ظروف اقتصادية صعبة. فهل سمعت عن هذه الأزمة من قبل؟ وبرأيك هل يمكن أن تتفاقم الأزمة وتؤدي في النهاية إلى حرب أهلية تقود فرنسا إلى الخراب؟